السلام عليكم كاملين. كنتمنى كل شيء يكون بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الوصفة اللي كل شيء كي demander ها، c'est les émincés ديال le bœuf، شرائح ديال اللحم ب la vraie crème، كيجيو vraiment très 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 crémeux. و انا غادي نبدا نيشان بلا ما غادي ن présenter لكم les ingrédients، تبعوا معايا المراحل حيت ça demande pas، ما كتطلبش شي des ingrédients بزاف، ما كتطلبش مقادير كثيره. ومن بعد غادي نوريكم السر اللي كيخلي vraiment هاد la crème ولا هاد les émincés يجيو très crémeux بحال في les restaurants. donc اول حاجة غادي نبدا هي غادي نديرو الزبيده في المقله ديالي تذوب بحال هكا. déjà شعلت على المقيله ديالي. غير pour vous dire، هذه الوصفة المفضلة عندي parce que كنحماق على les émincés ب la crème sauce blanche. و une fois تذوب لينا نديرو واحد المعيلقه صغيرة ديال الثومه محكوكه، نزيد عليها مليحة بزار بحال هكا ونحرك. مباشرة قبل ما تحمر ليا الثومه ديالي غادي نلوح les émincés ديال le bœuf ديالي، les émincés ديال اللحم. bien sûr اللي ما كيتوفرش عنده اللحم تقدروا ديروا هاد la recette كتماشى مع la dinde ولا le poulet، غير هو يكونوا هكا des émincés شرائح طويلة. بحال هكا كيتشحروا لينا مزيان، كنزيدو عليهم واحد شوية ديال زيت البلدية، شوية زيت العود، voilà بحال هكا. ونعاودو un autre morceau ديال الزبدة باش تبقى لينا طرية. كنزيدو d'autres morceaux على ديك الزبدة اللي شحرت مع الثومه، كنشحرهم على هذا الشكل. و une fois تشحر لينا نتلاقاو باش نكمل لكم الوصفة ديالنا. voilà من بعد ما خليت اللحيمات ديالنا les émincés ديالنا يتشحروا على هذه الطريقة، plutôt كيوليو على هذا الشكل هذا، كلشي كيعرف اللحم مشحر. كنزيدو عليه الفلفله، انا درت حتى فلفله حمراء parce que كتعجبني. نتوما bien sûr كيبقى لكم الطوق زيدو فلفله صفراء وتكتفيو غير poivron vert. كنشحرو بحال هكا. une fois نشحرو بحال هكا يتشحر ليا بحال هكا، غادي نغطي عليه غير واحد شوية بلا ما يدخل الطياب les émincés ديالنا. غير هو باش نقول لكم les émincés دغيا كيطيبوا، ماشي بحال خصو يبقى دغيا كيدخل لهم الطياب. donc غنغطي عليهم غير واحد شوية، une fois نحس بهم طابو نتلاقاو باش نشوفوا الكمالات ديال الوصفة. غادي نزيد عليهم الشامبينيون. ها هي اللحم ديالنا و les émincés ديالنا بدا كيدخلهم الطياب، كنت مغطيه عليهم حيدت داك الغطا. une fois نحس بهم كيقدروا يتقطعوا ليا facilement بحال هكا، كيدخل فيهم المغرفه كما كتشوفوا. نزيد عليهم الشامبينيون. حتى هنايا كيبقى لكم le choix ديروا les champignons frais ولا conserve. انا normalement كندير les champignons frais، mais malheureusement درت les courses ديالي في مرجان ما لقيتهمش، donc قضيت غير بهاد الشامبينيون اللي عندي. غنزيد واحد القبيصه ديال الملحة، voilà، والبزار عاود، وواحد اللمسة ديال الكبير كتعطي واحد le goût. غزال. ما تنقصوا حتى شي ingrédient في هاد الوصفة هادي باش تردوا عليا الخبار على le goût اللي غيجيكم، اللي هو un goût هائل. donc وهذا les épices ديالي، التوابل ديالي ندمجو. donc غنعاود نغطي عليها en attendant داك الشامبينيون ديالي واللحيمه حتى هي تكمل الطياب ديالها، والشامبينيون يدخل له الطياب واحد شوية حيت déjà طايب هذا اللي كيكون conserve. sinon le frais راه une fois تنغطي على اللحم غير شوية تنزيدو باش حتى هو يدخلو الطياب. donc نتلاقاو après باش نشوفو العنصر المهم باش يولي لينا la sauce blanche بهاد. voilà انا غنقدم لكم المكون الاساسي لهاد الوصفة هذه باش يصدقوا لكم la sauce blanche ديالكم les émincés ou vraie sauce blanche. donc غادي نزيد crème Poulissima، راه كتباع في محلات تجارية، كتباع في مرجان، في بيم. بزاف الناس ما كيزعموش يشريوها، mais vraiment هاد la sauce elle est très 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 délicieuse. جربوها ونتسنى les commentaires ديالكم. donc غادي نزيدها بعد ما طاب ليا اللحم ديالي هو شامبينيون والفلفله. الفلفله كتشويوها، نسيت ما قلتهاش لكم في الاول. donc الفلفله كنشويها. voilà صافي. من بعد التحراك عاودوا ذوقوا في الملحة واش مزيان. كما كتعرفوا une fois تنزيدوا la sauce تتقلال le goût ديال الملحة. غادي نعاود نغطي عليها une fois تغلي الغليه الاولانية ويبان لكم عقد ديك la crème، كطفيو عليها ونتلاقاو باش نوريكم الشكل النهائي ديال les émincés او sauce blanche ديالنا. voilà ها هو الشكل النهائي ديال le plat ديالي اللي je l'ai accompagné مع le riz، كيجي على هذا الشكل هذا. donc جربوها واكيد اكيد كما قلت لكم غادي تعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله مع شي وصفه اخرى ولا un tuto اخر ولا une autre vidéo. كما كتعرفوا la chaîne ديالنا راها كتشمل بزاف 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 ديال les thèmes، le sport، santé و beauté و la cuisine. يلا نخليكم على خير، تهلاو في ريوسكم وشكرا بزاف على الدعم ديالكم، والى اللقاء une autre vidéo ان شاء الله. تهلاو في راسكم.